كلمات طيبة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. كلمة شهادة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. كلمة توحيد لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. كلمة تمجيد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إيمان مجمل آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه وأركانه. إيمان مفصل آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. كلمة رد كفر اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به. تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأسلمت وأقول لا إله